وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، ها نحن قد أخبرنا ربنا بإفراد ليالي العشر لتكون موسما لمن فرط فيما سبق هذه العشر، أو لتكون تتمة وزادا أعظم لمن اجتهد واغتنم وأحسن الطاعة من أول الشهر. وقد كان النبي القدوة صلى الله عليه وسلم يجتهد فيها ما لا يجتهد في غيرها، ومن ذلك أنه كان يعتكف فيها ويتحرى ليلة القدر، وكان إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد ميزرا. وجاء في الحديث أن عائشة رضي الله عنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم: أرأيت إن وافقت ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال: قولي اللهم إنك هذا شرط الزوري كده عني، فعلينا أن نتعرض فيها لحالة رحمة الله وسلم فضله ونسأل مغفرته وعظيم عفوه، ونكثر فيها من الطاعات ونتقرب بأنواع القربات ونبتعد عن إضاعة الأوقات واقتراف السيئات فقد يحول بيننا وبين إدراكها مرة أخرى. هذه اللذات عباد الله، لو لم يكن لهذه العشر المنيفة من الفضل والمكانة إلى أن منها ليلة القدر الشريفة لكفى. قال جل وعلا: ليلة القدر خير من 1000 شهر، فالعبادة فيها خير من 1000 شهر. وقال صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان، وهي في أوتار العشر أرجاء، لقوله صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر. وقال صلى الله عليه وسلم: إن هذا الشهر قد حضركم، وفيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرمها فقد حرم الخير كله، ولا يكرم خيرها إلا محروم. فاعقلوا العزم واشحذوا الهمم، فمن حال شرف هذه الليلة فاز وغنم، ومن خسرها خاب وحرم. واغتنموا الفرصة واحذروا التفريط والغفلة، فأيام المواسم معدودة وأوقات الفضائل مشهودة. فيا باغي الخير أقبل، ويا راجي العفو هلم، ويا طالب الهدى أقدم، ويا باغي الشر أقصر. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على سيد الأنام، خير من جد وقام، وأزكى من صلى وصام، فقد أمركم بذلك ربنا ذو الجلال والإكرام: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك والمرابطين على الثغور وحماة الحدود، واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسعة، وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في الأوطان والقلوب، وأصلح الأئمة وولاة الأمور. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى من الأقوال والأفعال، يا حي يا قيوم. اللهم وفقه ولي عهده لهداك وتقواك. اللهم إنا نسألك النصر والعزة والتمكين لإخواننا المسلمين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم وثبتهم واربط على قلوبهم، وارحم ضعفهم واجبر كسرهم وفرج همهم ونفس كربهم واشف مرضاهم وعاف مبتلاهم وحد دماءهم وارحم موتاهم
يا عزيز. اللهم ايقظنا من سبات الغفلات ووفقنا لاغتنام الاوقات وارزقنا توبة نصوحا قبل الممات واجعلنا ممن يدرك ليلة القدر ويفوز بعظيم الثواب ووافر الاجر. اللهم اختم لنا شهرنا بغفرانك والعتق من نيرانك يا سميع الدعاء. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.